عسلامة، اليوم مش نعمل لكم سلطة أمك حورية والا الترشي اللي نقولوا له احنا في صفاقس ترشي. باهي، انا باش نعملو على طريقتي، vraiment c'est tout à fait simple. انا خديت سفناريه كما تراو فيها، رميت لها شوية ماء، رميت لها شوية ملح، باش نحطها على الغاز تغلي لين تطيب سفناريه carrément. Là, dans cette étape, وقت اللي ça y est السفناريه بدات تتصمت، on rajoute deux petites pommes de terre. Voilà، ونحطوها تتصمت بالكدا بالكدا مع السفناريه. C'est une astuce، البطاطا مع السفناريه باش ما تقعدلناش ميسة، يعني خاطر اذا كان نعملو سفناريه وحدها تقعد تميس، يعني تقعد c'est pas اول حاجة البطاطا les pommes de terre مش تعطيها ال fécule اللي هو النشا، ومش تخليها هكا بنينه و onctueuse اكثر. Voilà، وما تعذرش راهو تتراو من بعد ليك، ça change rien du goût، وبالعكس ça donne du goût، معناتها ça change rien au goût اللي هي معناتها البطاطا مع السفناريا في امك حورية، بالعكس ça va donner plus de goût، vous allez voir après. Dans une casserole خذينا رميت فيها شوية زيت، رميت فيها شوية vraiment une petite cuillère à café باش تعطينا هيك المنظر واللون وكل شيء نتاع طماطم concentrée، وشوية هريسه وشوية des échalotes. باه شنو باش نفوح؟ باش نفوح شوية، باش نفوح قدامكم اول مرة هاك شوية ثوم شايح، هذوما باش نحطهم يتقلاو ومن بعد ليك باش نريقل عليهم شوية ملح، شوية فلفل اكحل اللي هو les 5 B كما العادة والعوايد، فيت هوني. Voilà، شوية بابريكا يعني فلفل زينة، paprika doux باش تعطينا juste la couleur هكا هاو. C'est du paprika doux يعني فلفل زينة اللي نقولوا له احنا فلفل زينة. Voilà، و un petit peu نتاع coriandre écarvi يعني تابل كروية، باش نرمي شوية هكا تشيشه و c'est bon. وهذايا الكل نقليه ومن بعد ليك نرمي عليه السفناريا اللي عندي رفستها. C'est bon، نقليه ونرجع لكم بعد ليك نوريكم. Voilà، à peine قليتهم، à peine قليناهم، donc باش نرميو تواكا فوق منهم، نرميو بسم الله. Voilà، نرمي لهم ونرجعهم un tout petit peu، معناتها vraiment juste باش هيك الماء يشيح وكعاون. Voilà، donc voilà امك حورية حضرت notre recette اليوم حضرت. Donc نجمو نقدموها en forme هكايا والا sous forme de verrines، petites verrines تجي حلوة ومزيانه، c'est nouveau معناتها حاجة جديدة هكايا، استنباط جديد، كل واحد ال verrine نتاعو هذاك نجم ياكلها بالفرشيطه، ينجم vous savez تواكا ولاو les légumes هكايا ça se mange en petites verrines. Donc voilà، هذايا مكان اليوم وهذه ال recette نتاعنا اليوم، ان شاء الله خفيفة ظريفة وتنال استحسانكم. متنساوش likez la vidéo, abonnez-vous, vraiment abonnez-vous. Merci mille fois pour votre encouragement. قاعدين تشجعوا فيا وقاعدين تخليوني نقدم قدام. Donc voilà، merci. انا نبوسكم بوسه كبيرة ونقول لكم ان شاء الله نهاركم زين. Bye bye.